الإنسان يدرك ثم يجد في نفسه ثم ينفعل. ضربنا مثل مرة وقلنا ايه؟ قلنا الإنسان مثلا يرى وردة فرؤيته للوردة إدراك فيعجب بها يصر. هذا الوجدان. ايه اللي استقر في نفسي؟ انا سررت بالوردة دي. تيجي عملية تانية بقى نزوعية، اقوم بدي اروح اقطف الوردة، هنا يتدخل الشرع يقول لي ده مش بتاعتك. اذا الشرع يتدخل فين؟ في العمليات النزوعية. انما ادرك وانفعل وكل حاجة. عايز بقى تبقى تجيبها، روح بقى ازرع لك حتة، استأذن صاحبها. ما عندكش حتة تزرعها في البيت، تفنن كده واحتل على الغل وهات قصرية كده وحط فيها مثلا شجرة، تبقى ملكك. اذا بده ينظم النزوع، بده ينظم عملية الايه؟ عملية النزوع. دي اللي قالوا عليها في علم النفس مظاهر الشعور. مظاهر الشعور ايه؟ ادراك، فوجدان، فنزوع. هذه العملية. التشريعات كلها بتتدخل في ايه؟ في العملية النزوعية. انما ادراكية وجدانية ما تملاش، ما تدخلش فيه دي الا في شيء واحد، وهو الشيء الذي لا يمكن فيه فصل النزوع عن الوجدان. شيء ما نقدرش نفصل النزوع فيه عن الوجدان، ربنا قال من الاول هحرمه، وهو نظر الرجل الى المرأة الجميلة. النظر ادراك، استقر اعجابك به، ده اسمه ايه؟ وجدان. كان المفروض بقى لحد هنا ما فيش فيها حاجة. لما نيجي نمد ايدنا ولا حاجة الشرع يتدخل. قال لك لا، انا هتدخل من الاول، لان هذه المسألة بالذات لا يمكن فيها فصل النزوع عن الوجدان. ادي السبب في ان قال لك غض. انا برحمك واقول لك غض، لانك اذا ادركت فستجد، واذا وجدت فستنزع. فانا ارحمك من الاول واتدخل، مش من مرحلة النزوع ولكن من مرحلة الادراك. يبقى عمل دي عملية ايه؟ عملية رحمة ليه؟ عملية رحمة. اذا فالحمد شوية انفعالات تحدث، نعم، تمر على العقل، وبعدين العقل كده يستقر فيه تقدير هذا المنعم، تقديسه، ثناء عليه، عرفان بجميل له. كل دي فهم تفيض على ايه؟ على نفسه. ليه؟ لأن الذي يثني ويشكر هو المنتفع بالنعمة. وهل عقلك هو المنتفع بالنعمة وحده؟ وهل قلبك هو المنتفع بالنعمة وحده؟ ولا كل جوارحك منتفع بالنعمة؟ يبقى ما دام منتفع بالنعمة يبقى لازم يحصل فيه انفعال لكل منتفع بالنعمة. انفعال لكل منتفع بالنعمة، تيجي العملية بقى دي. يبقى إذن عملية القلب له عملية مادية، وهو إنه يقعد يضخ الدم. هل الدم ده محطوط فيه هو وبعد ذلك لا يسير؟ لا، بيروح في الشعيرات ويلف على كل كذلك معتقداته تستقر فيه وبعد ذلك توزع على سائر الجسم انفعالا. وبعدين بعد الانفعال ده عمال بيهز فيك المعاني، وبعد ما تنهز المعاني نقول له بقى ايه؟ لين. ولذلك تجد ايات في القرآن بعض الناس يفتكر انها بتتناقض، نقول له حاشا لله، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا، انما ده من عند ربنا. يقول لك ايه؟ مرة يقول اذا ذكر الله وجلت الله، ويقول الا بذكر الله تطمئن القلوب، والوجل خلاف الاطمئنان. دي مسألة يعني اهي دي الاولانية. اذا ذكر الله فجأة كده لكن كنت غافل كده، يحصل عندي ايه؟ مش عارف. وبعدين بقى ساعة ما يعيش في كياني ابتدي ايه؟ ابتدي اطمئن. او ان الذاكر نوعين: ذاكر يذكر الله وهو على معصية فده ايه؟ قلبه، وذاكر يذكر الله وهو على طاعة. يقول امتى اقابله؟ يبقى مطمئن كده، دوك واجر، وده ايه؟ اطمئنان. اذا لكل حالة. اذا فقولك الحمد لله
الله يستحق الحمد لذاته. ليه؟ لأنك تحمد إنسانا لفضائل فيه، وإن لم تتعدى الفضائل إليك. تشوف مثلا واحد قال قصيدة كويسة ولا قال كلمة تنبسط منه لأنه عنده، وإن لم تتعدى إليك. إذن ففيه مدح وثناء للفضائل في الذات وإن لم تتعدى إليك، وفيه مدح للفواضل التي تفيض عليك من الممدوح إليك. فهي الأولانية للذات، والثانية لأنه رب العالمين. والرب دي تشعر بالتربية، مش كده؟ تشعر بإيه؟ بالسيادة، تشعر بالملكية. يبقى كأنك إما كنتش يعني تدي لربنا الثناء لأن ذاته تستحق الثناء، اديها له لأن فضله عم عليك وبده يطمئنك. قال لك العالمين اللي في كلمة العالمين دي، العالمين دي برضو العلماء وقفوا فيها. العالمين دي هم العقلاء العارفين، يعني الملائكة والإنس والإيه والجن، لأنه ما يجمعش زي ما بيقولوا جمع مذكر سالم إلا إيه؟ العاقل، مش كده؟ فقال لك دي ما نقدرش نقول عليها جماد ونبات وحيوان، يبقى العالمين اللي هم مين؟ اللي دول. أم قال لك طيب خدها بالقياس، فإذا كان رب لأرقى الأجناس للسادة في الكون، يبقى رب للأدنى ولا لا؟ طيب وتاني بقى واحد تاني أدق شوية، فهم أدق شوية، يقول لك يا أخي طيب تعالى، هو فايدة العقل إيه؟ مش الترجيح بين البدائل عشان ترى الأخير فيها تاخده؟ طيب أهو الكون غير الإنسان خد الأخير وسلم من كل شيء ونفذ أمر الله بدون اختيار منه وخلص من المسؤولية، إذن فهو أعقل مني. يبقى ما دام أعقل مني يبقى داخل في العالمين برضه. يبقى داخل في مين؟ يبقى داخل في العالمين، لأن مثلا عالم كذا وعالم الجماد وعالم النبات وعالم الحيوان وعالم وعالم وعالم، كان الأصول تجمع على إيه؟ على حسب اللغة على عوالم. وبعدين لما نيجي للعاقلين أو أهل المعرفة نقوم نقول إيه؟ عالمين. أم قال لك إن كانت العقول جاءت لتهدي الإنسان إلى السبيل الخير المنجي فهذه الأجناس أعقل منكم، زي ما قلنا سابقا، لأنها عملت إيه؟ حملت الأمانة بدون ما يكون لها اختيار، فخرجت من باب الجمال كما إيه؟ كما يقولون. إذن سواء كان هذا، يبقى ده تطمين لمين؟ ساعة نقول الحمد لله، ومش ربك انت بس، ده رب العالمين اللي في خدمتك. ليه؟ عشان ما يتسربش اليك يمكن ان عالم يتمرد عليك ولا يخدمكش، طب يطمنك يقول لك لا اصلا انا رب كل اللي في خدمتك دول، انا ربهم وما فيش رب تاني هياخدهم مني، فاطمئني لانهم دائما في ايه؟ دائما في خدمتك، انا رب هذا العالمين. واذا ما رايت من بعض العوالم التي تشاهدها مثلا إعصار ريح أو خطر سيول تجرف أو مثلا زلزلة أو براكين من الأشياء التي تشذ في بعض العوالم، اطمئن برضو لأنها لم تخرج عن مرآية، برضو أنا ربها وأنا عامل دي مخصوص عشان ألفتك إلى أني مسيطر عليها، وعلشان ألفتك على أن أنا أستطيع أن أنا أهدي لك الحكاية دي من أولها لإيه؟ من أولها لآخرها في إيه؟ في لحظة، وعلشان أبين لك أن تنبؤاتك وقوتك وقدرتك ساعة يريد الله شيء لا وجود لها. إذن فهو يريد أن يطمئنني بقوله رب إيه؟ رب العالمين. يعني إياك أن تتخيل أن عالما من العوالم سيخرج عن خدمتك، لأنه لا إله سواه وأنا اللي سخرته. ولذلك بقول وما كان معه من إله، إذن لذهب كل إله بما خلق. إن كان ده له رب وده له رب وده له رب، العالم ده له رب، يمكن يقعدوا يتمردوا على إيه؟ ولا على بعضهم على بعض فتنة، ولكن من رحمة الله التي تستوجب الحمد أنه رب العالمين إيه؟ رب العالمين جميعا. هنا إذا قال الحمد لله، مبتدأ
وخبره. يعني جملة قصيرة قوي وفيها كل الثناء على الله. إذا كان الله ترك لنا تكليف الثناء عليه، كيف كنا نثني أو نحمد؟ الناس سيختلفون، فمن عنده قوة بيان يستطيع أن يقول، واللي ما عندوش بيان كيف يحمد الله وكيف يثني عليه؟ إذن هنا ما يبقاش تكافؤ الفرص في أمر مطلوب للجميع. فرحم الله من لا يقدر بأن قيد من يقدر بأن يحمد بهذه الصيغة. وحين أقول الحمد لله ما قصرتش، لأن زي النبي ما قال لنا لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. إذن أخرج الله عبيده من إيه؟ من الحيرة في صيغة الحمد، لأنك حين تحمد لابد أن تكون ملما بكمالات المحمود، وكمالات الله لا تتناهى، فكيف نلم بها؟ وهب أنك تعرف بعض الكمالات تريد قدرة بيانية لتعبر بها، والناس مختلفون في القدرات البيانية. إذن نخرج من هذا إزاي؟ الرحمة أخرجتني إلى إيه؟ إلى أن الله جاب كلمة موجزة عشان ما يصعبش حفظه، وكلمة محددة عشان لا يلام أحد في أنه قصر في الحمد، وده ياخد ثواب أكثر لأنه أطال في الحمد، فهي كلمة الحمد لله من الله. فما دام ربنا قال احمدني بهذه الطريقة، يبقى نعمة أخرى تستحق الحمد من جديد. نعمة أخرى تستحق الحمد من جديد. يبقى إذن لما بنقول الحمد لله على النعم، نقول والصيغة اللي بنحمده بها كمان من نعم النعم، كان يجب إننا نحمد ربنا عليه. إذن فأنا أقول الحمد لله على النعم، مش كده؟ والحمد لله على الحمد لله. طب والحمد لله الأولانية مش عايزة حمد أخرى؟ عايزة؟ انت بقى تقول الحمد لله على الحمد لله على الحمد لله على الحمد لله. إذن إن سلسلت الحمد فسيظل الله محمودا، وسيظل الناس جميعا حامدين، عشان ما ينقطعش معنى الحمد أبدا. يبقى إذن الحمد لله لأنه يستحق الحمد، ولأنه يستحق حمدا جديدا على تعليم الحمد، ويستحق الحمد لما قدم لك من خير قبل أن توجد، ويستحق الحمد لما يرجى منه من خير وأنت موجود، ويستحق الحمد أيضا لما تأمله من استقبال خيره فيما يأتي. يبقى كم حاجة تستحق الحمد؟ للذات حمد، ولربوبيته حمد، ولما سبق من النعم في هذه الربوبية حمد، ولما عاصر من النعم من هذه الربوبية حمد، ولما تنتظره من مستقبل النعم يستحق الحمد. وبعد ذلك يقول والرحمن الرحيم، ده هي برضه عايزة حمد، لأنه ما عملكش بما يجب أن تعامل به. اللي جاية في إيه؟ في غفور رحيم، وجاية في ظلوم إذن فالرحمن الرحيم أيضا تستحق الحمد. إذن فكل ما يتعلق بالسورة من معان حيثية لقولك الحمد لله. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.